السلام عليكم. الفيديو اللي غادي نتكلم عليه اليوم هو ديال les consignes générales de sécurité pour la conduite des ponts roulants, surtout بالنسبة للناس ديال ال HSE ou bien بالنسبة للناس اللي كيخدموا في لي زوزين كبار. هاد les consignes de sécurité générales ديال la conduite des ponts roulants. كتعرفوا لي ponts roulants هما هادو pont roulant هو هذا. فوالا لا راجل شنو كتقول؟ il est formellement interdit à toute personne non autorisée d'utiliser les appareils de levage. يعني الانسان او العامل اللي غير مؤهل باش يسوق البون رولون، باش يسوق هاد لا ماشين هادي، شنو خصو يدير؟ ما خصوش يقرب لهاد الآلة هادي. ما عندكش كاليفيكاسيون، ما عندكش لوتوريزاسيون، tu n'as pas le droit de toucher l'appareil ou bien les appareils de levage. علاش؟ لو ريسك اللي كاين شنو هو؟ تقدر طيح مثلا هاد لوبجي هذا طيحو في الارض وطيحو على شي واحد. Il est formellement interdit de lever une charge mal équilibrée. شي شارج تكون مثلا بحال دابا هادي وتكون مايله. Interdit. Il est formellement interdit aussi d'utiliser les appareils de transport pour le transport plutôt des personnes. Donc هادي l'appareil est interdit باش نهزو فوقها مثلا شي واحد هنايا يقدر يطيح من الفوق. Il est formellement interdit aussi de lever une charge souillée au sol, coincée ou reliée à d'autres pièces. يعني هاد البون غولون ممنوع نهزو بيه شي حاجه اللي هي فيكسي في الارض، سينو هاد لو شاريو هذا كما كتشوفوا يقدر يطيح لينا في الارض. Il est formellement interdit aussi de tirer ou déposer des charges hors de portée des appareils. Par exemple دابا لو بون غولون تيهز مثلا 20 طن، ميمكنش غادي نهز انا هادي فيها مثلا 30 طن، سينو غادي يطيح ليا هاد لو شاريو دو ترانسلاسيون، غيطيح ليا في الارض وغيتفليشا هاد لو بون غولون. دونك لو بوان الاخر هذا كنقولوا il est formellement interdit au conducteur d'abandonner son poste de conduite lorsqu'une charge est suspendue. مثلا هاد لا شارج ها هي هو suspendue، يعني مهزوزه الفوق مانيطونسيوني à l'aide d'un pont roulant. donc il est interdit باش نخليوها كم مانيطونسيوني مهزوزه. دونك لو بونتيي او بيان لوبيراتور يخليها بحال هكا يمشي لشي بلاصه اخرى. يقدر هاد لو بون غولو يقدر يزيد ولا هاد لا شارج تاع على شي واحد. دونك في لوبليغاسيون خاص ضروري الواحد يدير الفيريفيكاسيون افون شاك موفمون دو ترانسلاسيون. قبل ما ندير الموفمون ترانسلاسيون يعني البون رولون يزيد ولا يمشي ولا يهبط ولا هادي، ضروري نقلب هاد لي زورغان ديالو مثلا سميتهم هما لي كروشي لي كابل دو لوفاج، شاريو ترانسلاسيون، لي زيمون. سي ضروري سو سون دي زورغان خصني ضروري نقلبهم قبل ما ندير شي مانوفر. بالنسبه لا فيجيلونس بارطاجي خص كلشي يعرفها. لا فيجيلونس بارطاجي يعني خصو نردو البال بعضياتنا في العمل. Si je remarque qu'un collègue ne respecte pas ces règles, je prends immédiatement contact avec lui et lui montre l'attitude à adopter. بحال ما شي واحد ما احترمش هاد لا ريغل اللي قلنا دابا، هاد لي كونسين جينيرال دو سيكوريتي ديال البون غولون. دونك هنا خصني نحبس داك السيد ونهضر معاه نوريه الطريقه الصحيحه باش يولي يخدم. دونك هادو سو سون دي كونسين دو سيكوريتي اللي خص ضروري الناس ديال HSE يكونوا عارفينها، ولا الناس ديال العمال ديال المعمل خصو يكونوا عارفينها. دونك بروشينمون ان شاء الله غادي نعطيكم دي كونسين دو سيكوريتي اخرين في لي ستاندار دو بريفونسيون دي زاكسيدون مورتيل في لي بيرمي، باش تكون عندكم واحد الباجاج في هاد الكوتي هذا. كنتمنى هاد الفيديو
كنا الاعجاب ديالكم، وقبل ما تخرجوا ابونيو في لاشين باش توصلكم كل جديد فهادشي ديال لا سيكوريتي. ميرسي بوكو.